السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الدواء كنديروا للكحبه. عندنا هنايا العسل، نص كاس ديال العسل الحر. كاين هنا عندنا القرفه، جوج معالق كبار. وهذا راه مجرب، وراه كنديروا ديما لوليداتنا، وكنديروا حتى حنا اللي كانت فينا كحبه كنديروه. هذا راه مهم وزوين وصحي تقليدي، ماشي ما فيه لا مواد كيماويه لا والو. كنديروا هنا جوج معالق كبار ديال القرفه. هنا عندنا نص كاس ديال العسل الحر، هو ديال كريتوس. بسم الله. راه فايت حطيته قبل من دابا شحال هادي باش حطيته انا. دابا ولد اختي جاتو الكحبه وكنديروا هذا هو الدواء ديالنا حنا اللي كندير. ما كنجيبوش السيرو، ما نكذبوش على الله، السيرو ما كنجيبوش نهائيا، كندخلوش كاع للدار. نخلطو، كيجي حتى المذاق ديالو زوين، وكيزعم عليه بعدا ياكلوه، لا هو لا الدراري الصغار لا حتى حنا براسنا اللي جاتنا الكحبه ضروري كنديروه. ها انتم كتشوفوا شوفوا كيفاش جا داير. هذا دابا غيشرب معلقه، دابا ملي يبغي ينعس حتى يتعشى عاد كيشرب معلقه مع الفطور. قبل الفطور ياخذ معلقه، وقبل الغدا ياخذ معلقه مده يومين، وتبارك الله ما كتبقى لا كحبه لا حتى شي حاجه. حتى اللي كان عنده الحلاقم او لا عنده الحلق يديرها مزيان. العسل الحر كيكمد هذاك الحلاقم وهذاك الحلق. زعما كيفاش جات بحال جا سائل، ما جاش قاصح، ما جاش شي حاجه، سائل جا زوين. دابا عاد نديرو دابا درتو في هاد الزليفه هادي، من بعد ناخذ واحد القريعه مغسوله غسلتها مزيان، غنديرها فيه ونخليه فيما يبغي ينعس. نعطيه واحد جوج معالق بحال هكا صغار وينعس. اجي صوايب اجي بسم الله، قول بسم الله. دابا راه تعشى، دابا عينعس. عطيتو هاد المعلقه، غنزيد واحد المعلقه اخرى عاوتاني. مع دابا عنده الحلق طايح، وعنده هذاك الكحبه. بسم الله. يلا سير اولدي دابا تنعس. صافي دابا ان شاء الله في الصباح عاوتاني قبل ما يفيق، قبل ما يفطر، نعطيو جوج معالق بحال هادو قبل الغدا وقبل العشاء، يعاود ان شاء الله بخير. هذا هو الدواء ديالنا. انا كندير ديما وصفات مزيانين، ديما. هانتوما البنات، دابا حنا سالينا الوصفه هي هذه، راه كتجي ساهله ومزيانه، وجربوها ان شاء الله، وردوا عليا في التعاليق ديالكم، هذوك التعاليق ديالكم زوينين. وشكرا لكم، ودعمونا باللايك وبالجيمات، وشكرا لكم جميعا. وهذه الوصفه راه مجربه، راه عاد ديروها لوليداتكم، وعاد تصدق لكم زوينه. وراه اي وصفه اللي حطيتها راه حتى كنجربها عاد كنحطها. وشكرا لكم جميعا.